نفكركم شويه، راكم عارفين مع العيد والروينه ديالو، ونيت بغيت نفكركم باش تهلاو في راسكم شويه وتنساو عليكم تماره والشقه ديال الدار. الوغ لو سوجي ديالنا اليوم هو كيفاش تكوني غزاله وزوينه ناتورالمون، يعني طبيعيا بلا مكياج. يعني هاد لا روتين تقدري ديريها الا جاتك شي خريجه على غفله ولا بو ديالك مثلا ما بغيتيش تعييها بالمكياج ايتو. دونك سي اون استوس ديريها وغادي تكوني ان شاء الله غزاله وزوينه بلا ما ديري حتى نقطه ديال المكياج. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها، غادي نديرو واحد المقشر للوجه. هذا المقشر ما كنقوميوش يعني سور بلاص، انا غادي نقول لكم شنو غادي الطريقه باش تستعملوه. هانتوما غنحتاجو قهيوه، معلقه ديال القهوه ومعلقه كبيره ديال الزبادي ولا ياغورت طبيعي، دانون مسوس كيف ما كنسميوه حنايا المغاربه. والطريقه راه جيت سهله، يعني غادي نخلط هاد المكونين مع بعضهم. كنحصل على هذا الخليط اللي كنحصل عليه، غادي نوضعو على الوجه ديالي لمده 5 ديال الدقائق وغادي نخليه ما نقيسوش، ومن بعد غادي نقوم بالتقشير ديال الوجه ديالي. الوضع الطريقه الوضع راكم عارفينها ديجا، يعني هكذا غادي نوضعو على وجهي كله بهذه الطريقه وغادي نخليه لمده 5 دقائق ولا 7 دقائق، وغادي نقوم بالتقشير ديال الوجه ديالي كامل. ومن بعد غادي نغسل وجهي بالماء دافي ونعاود نغسلو بالماء بارد باش نسد المسام، ومن بعد غادي ندوزو للمراحل الاخرى. ودابا غادي ندوزو للماسك اللي غادي يفتح لينا البشره ديالنا وغادي يجعلها يعني لامعه وما فيها حتى شي حاجه من الشوائب ولا يعني السواد اللي كيكون بسبب الشمس وحتى البقع السوداء كيقوم بالتفتيح ديالنا، يعني تفتيح فوري. غادي نحتاجو 2 معالق ديال حليب بودره، غادي نحتاجو 2 معالق ديال الزبادي ولا الياغورت الطبيعي دار المسوس كيف ما بغيتو تسميوه، ومعلقه ديال النشا. الطريقه راه جد سهله، غادي نخلطوا هاد المكونات كامله مع بعضها. غنبداو بداك الشيء الناشف وابخي نزيدو عليهم الياغورت، هو اللي غادي يجمع لينا الماسك ديالنا. وهذا الماسك كتقدروا ديروه حتى على الرقبه، يعني باش يكون عندكم لون موحد. غادي نقوم بالمزج ديال هاد المكونات مع بعضها. غادي نحصل على هاد يعني واحد الخليط كريمي بحال هكا. غادي نقوم بالوضع ديالو على الوجه ديالي لمده يعني 30 دقيقه، ومن بعد غادي نغسلو بالماء دافي من بعد ما بارد، وغادي نقوم بوضع لو طونير ديالي ونرجع لكم من بعد ما نوضع الماسك ونغسلو باش نكملو باقي المراحل. ومن بعد ما غسلت وجهي من الماسك ديالي كنانسيستي على الترطيب بحال ديما. كاينين شي بنات قالوا بان انا لابو ديالي دهنيه ما غاديش نرطبها، راه ديجا مرطبه. هادوك غير دهون كاينين يعني في المسام ديال ديك البشره اللي كتفرزهم البشره الدهنيه بكثره، هما اللي كيسبوا لينا الحبوب، هما اللي كيخليو
نتعرضوا لاشعه الشمس كيتحرق لينا وجهنا بسرعه، يعني اكثر من البشره العاديه. يعني البشره ديالك راه ماشي رطبه، محتاجه للترطيب. هادوك غير دهون، يعني دهون غير صالحه للبشره ديالك كاينين في البشره ديالك. يعني من بعد ما نغسل وجهي مباشره نقوم بالترطيب والطونير ديالي من بعد كل ماسك. بغيت نبارطاجي معكم هاد المنتجات الطبيعيه. هاد المواد انا خديته من عند واحد السيده كتبيع مواد طبيعيه 100%. انا غادي نخلي لكم النيميرو ديال التليفون ديالها في صندوق الوصف، اللي بغى يتواصل معها راه تقدر دير لكم لا ليفريزون فين ما كنتو. بون هانتوما غزال وريحته غزاله وكتحسوا به طبيعي، زوين بزاف. المهم هادي راه انا بديت كنستعملو شحال هذا، زوين بزاف. هذا كيف ما كتعرفوا يعني الحلزون غني بالكولاجين. هذا واحد لو جيل اللي كتوضعي على البشره ديالك لمده 4 ساعات مره في الاسبوع. غزال بزاف بالنسبه للناس يعني اللي بداو لو تريتمون ديال التجاعيد. البنات اللي فوق سن 24 عام خصكم تبداو تهلاو وترطبوا. انا غنوريكم الشكل ديالو من الداخل كيفاش داير. هانتوما انجل زوين بزاف. مهم حتى هو كاين عند هاد السيده. انا غنخلي لكم الرابط لو نيميرو ديالها في صندوق الوصف، اللي بغات شي حاجه تواصل معها على حسابي. يعني مواد طبيعيه كما قلت لكم 100%. ومن بعد غادي ندوزو يعني باش يبانوا لينا يعني لي غيد اللي كتعاني من لي سيرن، ما نحاولوا يعني نخفوا منهم بحال هاد الحالات، يعني باش ما نديروش انتي سيرن. انا وجدت ديجا الكمادات ديالي، يعني درتهم يعني بالشاي، الشاي الاخضر درتهم في الفريغو. غنجبدهم دابا وغادي نوريكم الطريقه باش نستعملوا. ودابا يعني ها هما الكمادات ديالي ديال الشاي واجدين جوج. الطريقه راه جد سهله. غادي نقوم يعني تحت العين ماشي فوق العين، يعني هنا لهاد لابارتي، وغنبدا نضغط بشويه لمده 10 ديال الدقائق، وانا غير كنضغط هكذا. ومن بعد غادي نقوم بالوضع ديالهم فوق العين ديالي لمده 4 ساعات ونحيدهم مع الاسترخاء بيان سور. ودابا غادي ندوزو للشفاه، يعني كيفاش نحصلوا على شفاه ورديه بدون احمر الشفاه. اول حاجه هي المقشر. غنحتاجوا ليه سكر سنيده، واحد المعلقه. وغادي نحتاجوا الزيت اللوز الحلو. الطريقه راه جد سهله، يعني غادي نقوم بمزج المكونات هكذا. تنحصل على واحد الكوماج وغادي نحطو، غادي ندير به، غادي نقشر به فمي. ومن بعد غادي نرجع باش نحضروا مورد الشفاه الطبيعي. ودابا غادي ندوزو باش نحضروا المورد ديال الشفاه الطبيعي. قبل ما نبداو بغيت نبارطاجي معكم هذا الكود كور اللي خديت من عند مينيسو. زوين بزاف، يعني كوم اون بيتيت تروس بور لو فواياج. تقدروا ديروا فيها البان دوش، بان بوش، شامبوان، لي كريم ديالكم. باغ اكزومبل كان عندكم ان فواياج دو 48 اور ل 24 اور 72 اور كاع يقدكم. المهم فيه نبي لوفرير باش نوريكم شنو فيه. عندنا هذه بوس زوينه
كلشي على لي كولور. عندنا هذا ان سبراي، وكاين هذا يصلح لشي زويته ولا شي حاجه، ميم لو شامبوان ولا شي حاجه. وفيه هاد لي 3 بيتيت بواط. شوفوا شحال زوينين، تقدروا ديروا فيهم لي كريم ديالكم جوري نوي، لا كريم ديال العينين. وفيها هاد لو تروك، وفيها هاد لو تروك، يعني الا بغيتو دوزو شي زويته ولا شي حاجه عندكم دوزو الصغيور. فريمون زوينين كيوت. انا نيت خليت جبتهم دابا حيت بغيت نصايب هذاك لو روج ليفر اللي غنصايب، غنديرو في وحده من هادو. on va prendre la gemme. bon ودابا غادي ناخذو كيف ما قلت لكم. انا خديت هاد لاجون ديالهم، نعاود نوريها لكم مزيان باش تشوفوها. في هاد لا كريم ديالنا غادي نحتاجو فقط المكونين، يعني باش نصايبو هاد لو بوم ليفر لي ناتوريل. غنحتاجو العكار الفاسي، حتى هو خديته من عند هاد السيده اللي قلت لكم، غزال زوين وطبيعي وحر 100%. وغنحتاجو الفازلين. الطريقه راها جد سهله. ناخذ البواط ديالي، غادي ناخذ اون كويير كافي، يعني كويير صغيره ديال الفازلين مع هذه صغيره. بون نتوما راه عندكم ميزانكم. وغادي ناخذ العكار الفاسي، يعني نتوما غادي ديروا هذا على حسب الدرجات اللي بغيتو. نتوما بغيتو يكون احمر بزاف راكم غتكثروا، بغيتو يجيكم غير غوط راه غديروا غير شي شويه. ودابا غادي نقوم بالمزج ديال المكونين مع بعضهم. واحد المعلومه بالنسبه للعكار الفاسي باش تعرفوا واش حر ولا لا، راه ما كيكونش احمر، كيكون بحال اورانج، بحال لي كولور ديال لي بريك الياجور. شفتوا لا كولور ديالو راه ماشي احمر. وغادي ناخذ ان كوطون تيج وغادي نخلط به هذوك المكونات اولا المكونين مع بعضهم. غادي نمزجهم مزيان. بس غير يكون شويه الخاطر. نتوما عندكم ميزانكم، راه غادي يبان لكم ديجا ملي تبداو تحركوا بان لكم مازال خاصو. بحال دابا انا كنبغي شويه احمر، غادي نزيد له شويه ديال العكار الفاسي حتى غادي نحصل على اللون اللي بغيت. وهنا من بعد ما قمت يعني بالمزج ديال المكونين، هانتوما علاش كنحصل. وانا غادي نوريكم الطريقه باش تابليكيو. الطريقه راه جد سهله. هانتوما غتحطوا غير شي شويه على لي ليفر ديالكم، غادي تقوموا بالتحريك. هانتوما هو راه كيطلق، ومع المده راه غادي اصلا يذوبوا هذوك الحبيبات. شفتوا كيعطينا اون كولور ناتوريل لي ليفر ديالنا هكا. وراه ما كيتمسحش، واخا تمسحوه هانتوما انا كنمسح فيه راه ما كيتمسحش. و ان بوين تري امبورطون، ما نبغيكمش ديروه سور لي جو ديالكم. هذا ماشي ان فاراجو، باسكو الفازلين كتسد المسام، يعني الا درتوه على لي جو ديالكم غينوض لكم حبيبات، وماشي حبيبات عاديين، غادي ينوض لكم حبوب ديال معقول كبير. دونك جانسيست هذا ديروه غير على فمكم، ما ديروش الحناك ديالكم، باسكو سي فغي غادي يعطيكم اون كولور زوينه وتعجبكم، ولكن راه من بعد عنده دي زيفي سكوندير. يعني بنادم من بعد راه غادي نبارطاجي معكم ان فاراجو ناتوريل بحال هذا. بون
كيف ما قلت لكم ها نتوما انا راني مسحت ومسحت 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 ما كيتحيدش. شفتوا يعني يقدر يبقى فمكم لا جورني كامله مقاد وغوز سون زوكان بروبليم. بون هذه كانت لا روتين ديالنا، جيسبر نكون كنت خفيفه على قلبكم. وكيف ما قلت لكم يعني راه vous pouvez être belle بلا مكياج، تقدري تكوني غزاله وزوينه بلا ما ديري حتى نقطه ديال المكياج وتهلاي في لابو ديالك. و دو بريفيرونس في الحال السخون ما ديروش لي فون دو تان و لا بودر وداكشي، باسكو فريمون لا بو كتكون ديجا مع الجو مزموطه وكتزيدوا تسدوا المسام بهذوك لي كريم بهذوك لي برودوي تو. وديجا كنكونوا كنمشيو لا بلاج كنمشيو لا بيسين، يعني كنعرضوا بزاف كنعذبوا لابو ديالنا وما كيبقاش لينا حتى الوقت مع العيا ايتو، ما كيبقاش لنا الوقت باش نتهلاو فيها. دونك من الاحسن الواحد يدير لا كريم سولير ديالو ليكرون ديالو، وهادشي سي لارجومون سوفيزون، يعني ما محتاجينش كاع ديروا الفون دو تان. فون دو تان بور موا سي زعما نديرو مره في 6 شهور ولا مره، انا ما كنديروش كاريمون، كنديرو الا كنت معروضه لشي عرس ولا شي حاجه. كيف ما قلت لكم بعد ما تساليو هاد لا روتين تقدروا ديروا غير زويته الخروع في الماسكارا تكون خاويه، ندير بها شفاري، نمشط حجباني الا كنت ما كنقادهمش، ندير ان جيل نامبورط لوكيل في شي شيته ديال السنان ما بقيتش كنستعملها، ونمشط بها حجباني كيبقاو واقفين وديروا لهم لا فورم كيما اللي بغيتو. و ضروري ديروا ليكرون قبل ما تخرجوا. وبالنسبه لي ليفغ راه حنا ديجا تريتيناهم. التقشير ديال لي ليفغ نسيت ما قلت لكم غير مره في السيمانه. كنتمنى نكون كنت خفيفه على قلبكم، ما تنساوش تدعموني بلايك وبالاشتراك للقناه.